علاش مانيش نبيع les iPhone في la page؟ شوف، ما عنديش problème مع l'iPhone، عندي problème مع الناس اللي تشري l'iPhone في الجزائر. Généralement l'iPhone مخدوم الناس اللي لاباس بيهم، بصح في الجزائر يشروه الناس اللي ماشي لاحقين لهم، اللي جابوا ال BEM، اللي جابوا الباك، اللي داروا لهم التاوسه، اللي les étudiants في الجامعه، اللي ماشي خدامين. هادو الناس ماشي لاحقين لهم. كي يجوا يشرو تليفون مستعمل يطلبوا المحال. هذه هي، هذا هو المشكل كامل. ي demander لك iPhone 8 Plus ولا XR عند خرج في 2017 ولا 2016، انا نقول لك انا كاين حبه original، هاي لك batterie 75، انت ما تساعدكش، ما تساعدك لا في السومه، ما تساعدك في l'état batterie. انت واش تروح دير؟ انت تبقى تدور كامل في السوق حانوت بحانوت حتى تلقى اللي يقول لك هذا batterie 90 وراي original، وانت على بالك بلي ما كاش. كي تخبيتو غلقوا l'iPhone هذاك في 2016 غلقوا، تجيبو دوكا تفتحو تلقى ال batterie تحت 90. بصح انت demander المحل، تقول لعل وعسى، دير نيه في الهبال، تقول بالك حبه مودره ولا نساوها ولا ما عارف انا. كي جبدوها تسمى ما باعوش في 2017 ب 16 مليون، حبوا يبيعوا لك ليك نتايا ب 4 ملايين ونص ولا 5. نهضر على l'XR ولا ما باليش شحال راه يدير دروك. باين بلي ما كاش منها. تسمى تخلي كاع دوك الحوانت اللي يخدموا صافي، تروح عند هذاك اللي يحشيها لك، باش من بعد تقول لي والله غير حشاوها لي batterie مبوستيها. انت راك باغي نسيسك ونديك واحد الطريق باش نقول لك والله original نحبت لك، بعد خلاص عليا بحسبي الله ونعم الوكيل وحشيتوها لي. واللي يخدموا التليفون كاع خداعين، ماشي كاع خداعين، انت خيرت الخداع، انت خيرت الخداع، انت رحت لي يحشيها لك déjà، ماشي وحشة تحشيتها لروحك. راهي باينة اخويا، انت حبيت لي يكذب عليك، تخليت كاع اللي راهو صافي، انت رحت كيفاش ال batterie فوق 90، سواء نبوستيها ولا نبدل batterie، اقنع به rénover، نبدل cage arrière يتعد rénover، نبدل batterie يتعد rénover، بصح التليفون يبقى original عادي. انا راني في طوموبيل نجي نوضها نهار من النهارات صرات لكم كاع ال batterie ما تحبش تنوض، batterie ما واش ندير؟ نبدل ال batterie. دوكا ما تحوش على التليفون، دوكا انا مفتوح، بنادم راه مفتوح كيما قال بوب، بنادم راهم يفتحوه يبدلوا له كلوه، يبدلوا له مانيش عارف شتاهي les poumons، ويعاود ينوض ويخدم normal، يقلع ويخدم ويمشي. تسمى نتايا ما تساعدكش خويا. نحكي لكم عادي، خطره واحد من تيسمسيلت شاف l'iPhone XR في la page، bon انا ما نبيعوش، هشام معايا اللي في الحانوت يبيعو، قال لي دير لي commande كتا. هضرت مع هشام والله غير خيروا الحبة المخيره، طلعوا حبه صفراء batterie مانيش عارف انا 86 والله ماني شاف في ذاك الوقت. المهم واحد السمانه هكذاك ولا 10 ايام بعث لنا قالوا la batterie هذيك هبطت ب 1%. عطيت له هضره معاه في التليفون وكامل زعما فهمو، قال له يا ودي ça dépend، ديك ال 1% كانت راح تطيح هكذاك، لحقت عندك طاحت، كانت راح تجي عندك ولا عند واحد اخر، d'accord. وهادو زعما يشرو ويديروا chargeur تاع 50,000. اصلا لو كان نقول لك انا ال chargeur ال original ب 500,000 ما تشريهش، تاك حاب نقول لك هذا original 150 هكا، ماكش لاحق له والله غالب، ماكش لاحق له، ماكش لاباس بيك. مانيش نقول لك ماشي من حقك تكسبو، بصح نتايا ماكش لاحق له باش تشري حاجة مليحة، باش تشري حاجة شابه لازم تكون لاباس بيك وتشريه original بدراهمو. الا راه على عام خرج ب 16 مليون يولي ب 10، انت قادر على ديك 10، ماشي تحتك نتايا 4 ملايين ونص تحاول تشري تليفون تاع 7 ملايين. ماشي نقول لك ماشي من حقك، mais هذه الطريق تديك للواد، تديك لل rénové، تديك للمخدوع. سمع هذوك اللي يخدموا original ما يساعدوكش، ما يساعدوك لا في ال prix لا في الاخر، تقول لهم يبيعوا غالي، يساعدوك هذوك اللي يخدموا بالمداهش، هذوك les bon les pages اللي فتحوا الجدد وكامل هذوك يبغوا يبانوا، bon ربي يعاونهم، انا ما نحسب حتى واحد، يبغوا يبانوا باش يبانوا بلي عندهم l'affaire وعندهم السومه وعندهم كذا، باش يجيبوا الغاشي باش يخدموا بالمداهش. كيفاش؟ يقول لك هذا راه مقلب على تراب حنين ما خصو والو، راك تشوف منا، وهذا راه بسومه برقوق، وهذا راه MDM، ما تفورماطيش برك تليفون تاع 7 ملايين او 4 ملايين ونص، وهذا blacklist، ما يقولكش مسروق، يقول لك زعما هكا blacklist essentiel منه ما تخرجش بيه للخارج. هذه هي التليفون تاع 8 يجيبوا لك ب5، يدير لك stock وانت تفرح، ماذا بيك تبان لاباس بيك قدام صحابك ومعارفك، وذاك ال iPhone مطلع لك الشان هكا. انا هذه الطريق ما تساعدنيش خويا، ما نمشيش معاك فيها. تحب تدي حاجة شابه ديها بدراهمها، sinon. راك تعرف وين تلقاهم دوك الحوان، برك كي تلقاهم بعد شهر شهرين ثلاثة كي découvrir بلي كاين problème ولا normal، تحمل مسؤوليتك بكل رجوله، ما تقولش حشوها لي، قول انا داني الطمع ورحت عند واحد اللي يحشيها لي. بعدها خلاص ما لقيت الطريق ما تخرجنيش ديال الخدمه، ما بالفايده ما نحبش نخدمها، فيها تكسر الراس ويجوا غير الموسوسين، غير الموسوسين هذوك ال catégorie، ماشي دوك اللي لاباس بهم، هذوك اللي نقول لك ماشي خدامين. يروح يجيب تليفون باه يروح يزوق بيه على صحابه هكذا. الحاجة الاولى اللي يديرها يروح شريت ايفون، قلبه لهم، بعد يقول حشاوها لك. ما يرقدش في الليل، ما يرقدش في الليل، يبقى يعس فيها هكا مبرونشيلو. استنى بركة سمانه ولا 10 ايام ولا 15 يوم تهبط له ب 1%، يجيك يجري. علاش هبط لي ب 1%؟ انا ابل انا ريغليتو يهبط 1% على شهر ولا على سمانه ولا لا. ماناش نهضروا على اللي نبوستي باطل، نهضروا على اللي لاباس به. تحتك زوج دور الفايدة وراس المال جبتهم انت كاع، حطيتهم كاع، حرمت روحك من الكسوة ولا ما خدمت في الصيبه تشري ايفون، تلحق انت تشريه دير له charge ب 50,000 على 15 يوم ولا 10 ايام ولا ما على باليش، تهبط لك 1% تحصلها فيه. اصلا ما مخدوم للتوسويس الايفون، دات لك ديال العفسة للتوسويس، تبقى تعس فيه ومن بعد خلاص تكره تقول لك حشوها لي ومنها واش حبيت. اشريه جديد ما تحشالكش، اشريه في عامة وما تحشالكش، اشريه بسومته ما تحشالكش. ومن بعد هكا حبست ما نخدمش معاهم ال catégorie، حتى نبيعو coffret بسومتو original ولا خدم pro. كون جات فصح والله ماشي تليفون يديرونجي ويبقاو les appels، ال prix ما نحطوش، نبيع كيما كانوا الناس بكري هكا ومازالوا un pro. Les prix ما يحطوهمش في la page، يقول لك تحقر واحد الحانوت ولا روح privé هكذا. انا غير برك les appels يديرونجيني في التليفون ما يحمش، شحال كذا وشحال كذا، واحد يقول لك شحال ضاوك، واحد شحال السومه، واحد ما نقدر لهمش. هذا ما كان.